كيف حالكم يا جماعة؟ فيديو جديد، خلنا نبدأ. طيب يا جماعة، كلنا نعرف مقالب مواقع التواصل الاجتماعي صارت واجد سخيفة، واجد ما عندها موضوع، واجد بايخة. وفي مقالب حرفيا كانت تودي إلى مشاكل مرة كبيرة. من آخر مقالب حصلت اللي أدخل صاحبها إلى السجن، اللي هو الشخص اللي كان عايش في السعودية، اللي هو مقلب السوداني. في هذا القناة بيعمل الشخص هذا مقالب رهيبة رهيبة. عبد الرحمن أبو حبابة، الفيديو نزله حاليا جاب 3 مليون مشاهدة. يمكن هذا أول فيديو خلال 9 أشهر ويجيب 3 مليون مشاهدة. حرفيا المقالب بتنزلها، يعني مش عارفة ايش هذه. يعني مثلا مقلب تاكسي طرد أمه، مقلب تاكسي ملموس كلاب، مقلب تاكسي انضرب، مقلب تاكسي خاين زوجته، مقلب تاكسي ولده مات. شو هو بيسوق، اوكي، بيعمل نفسه سايق تاكسي، بيركب ناس وبيقعد مثلا يتكلم بالتلفون او يتكلم معاهم. او المقلب الاخير اللي هو عمل ضجة، اللي هو مقلب الخرفنة في السيارة. يعني تخيل الاسم لحاله، الدنيا وين رايحة مش عارفة كده. ايش مقلب الخرفنة؟ يعني انت الكلمات العربية كلها راحت من عندك، ما لقيت ولا كلمة غير العربية، او العربية راحت من معجمك، ما لقيت ولا كلمة غير بس كلمة الخرفنة حتى انت تكتبها من الاسم. اوكي صراحة بايخ. انا دخلت احضر فيديو عشان الاسم المكتوب عليه مقلب الخرفنة. يا لهوي! في مقلب الخرفنة بالسيارة بيجيب ناس بيركبوه في السيارة. جاب 3، اللي هو باكستاني ولا هندي ثينك، وسوداني ويمني. جاب فيقعد كل واحد، بعدين يروح ينزل يعمل نفسه قاعد يشتري من الدكان، تمام، ويخلي راجل لابس ملابس امرأة. يعني تخيل ليش؟ يعني ما لقيت غير هذا المقلب، انه انت تلبس راجل ملابس امرأة وتقعد في سيارة مع واحد غريب. يعني اصلا هذا شيء مش مسموح، مش شيء طبيعي بالنسبة لنا احنا عرب كمسلمين انه احنا نسويه. اوكي، انه يقعد 2 مجهولين. لا، المشكلة انه قاصد، تمام. وتقعد الراجل اللي لابس ملابس المرأة يتقرب الراكبين معه، هو ايفر كان سوداني ولا يمني، وبالكلام زي ما شايفين هنا. ايوه اشوف شنو. اوكي، كلهم لو ركزتوا معاهم يعني ما ناس يعني شديد على مواقع التواصل الاجتماعي، اوكي، تحسهم كلهم قد حالهم من زمان. فالسوداني بعد ايام بينزل فيديو انه هو مو عافي عليه ومو راضي، وانه اللي نزله غلط، وانه ما كان ينزل هيك فيديو. الرد عليه عبد الرحمن خرب الدنيا رأسا على عقب حرفيا. يعني يا ريت ما كان نزل الفيديو الاخير هو نزله، لانه ظهر على حقيقته. ناس مو راضيين انه هذا الفيديو ينزل. ليش انت نزلته يا عمي؟ في النهاية دخلوا السجن وحيقعد في السجن فترة. يا عمي يعني الناس لو عايزة تجيب مشاهدات بتجيبها باللفة. اوكي، وهيك انتهينا من هذا الفيديو. ان شاء الله يكون عجبكم. ما تنسوا اني انا مستمرة على اليوتيوب بفيديوهات اقوى واقوى. سلام. المقالب قاعد انزلها في اليوتيوب، يا ريت يعني لو ترجع مرة ثانية على اليوتيوب ما تنزل مقالب، حاول تغير محتواك شوي، لان المقالب بتنزلها